بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. سبحان الله، ما شاء الله. فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. الله سبحانه. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت. ما شاء الله، سبحان الله. والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم. وإني أعيذها
والله سميع عليم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. هذا جميل جدا. سبحان الله. أحسنت يا شيخ، ما شاء الله. إذ قالت امرأة عمران الله أكبر. إذ قالت امرأة عمران إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى. سبحان الله سبحان الله. والله أعلم بما وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم. فتقبلها ربها بقبول حسن
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليك زكريا المحراب وجد عندك رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير الله سبحان الله سبحان الله. سبحان الله الله أكبر. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا سبحان الله
إنك سميع الدعاء. سبحان الله، بارك الله في صوتك. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. الحمد لله، بارك الله، بارك الله في علمك، في صوتك، ما شاء الله، أحسنت يا شيخ. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي الله. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. جيد قال ما شاء الله. واذكر ربك كثيرا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. سبحان الله، سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. ما شاء الله. وأنت حل بهذا البلد ووالد وما
بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد سبحان الله أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أحسنت يا شيخ ما شاء الله جيد. أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين ما شاء الله ما شاء الله. وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة الله أكبر الله أكبر. أحسنت يا شيخ ما شاء الله جيد أفضل. سبحان الله سبحان الله. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة
بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ما شاء الله. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك وأما